متجهين إلى داخل الحرم. لا قوة إلا قوتك يا الله. الله الله. هواء غزير وأمطار غزيرة ما شاء الله، هواء شديد ما شاء الله. هذا الطفل مستمتع بهذه الأجواء الجميلة. أمطار غزيرة وهواء شديد ما شاء الله. بس شوفوا قوة الأمطار، قوة الهواء. شوفوا ما شاء الله قوة الهواء. والناس متجهين إلى داخل الحرم. لا قوة إلا قوتك يا الله. الله الله. هواء غزير وأمطار غزيرة ما شاء الله، هواء شديد ما شاء الله. هذا الطفل مستمتع بهذه الأجواء الجميلة. أمطار غزيرة وهواء شديد ما شاء الله. بس شوفوا قوة الأمطار، قوة الهواء. شوفوا ما شاء الله قوة الهواء.
الأمطار قوية.